ولم أك قط يوما طائفيا ولا عند الخصومة كنت فاجر، ولكني أدافع عن بلادي وأولادي وأعراض الحرائر. أنا يا ناس ثرت على قيودي، فكيف يمجد الأصنام ثائر؟ بسوريا بدأت الشعر حرا، بصنعاء ابتدأت الشعر حرا، بغزة قد بدأت الشعر حرا، وليس لمن يقول الشعر آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصيدة الأولى بعنوان حنبلي شافعي على المذهبين. أشد على شعري وأرخي مدامعي، فتحمر من وقع البكاء مطالعي. أحارب جيش اليأس بالبأس، حالما بأرض كبيت الله فوق المطامع، بأرض تخاف الله في الناس دون ما جياع وجلاد وغمد مخانع ومفتن وقود النار من قش ذقنه وجامعة للمارقين وجامعي، بأرض إذا ضاق الفضاء بأهلها تصير قضاء واسعا جد واسعي. أنا حنبلي الطائف في حب موطني، وحسبي بهذا الحب إن كان شافعي. تواضعت حتى صرت في الناس شاعرا، وهل يرفع الإنسان غير التواضع؟ قصيدي جراح الشام، ترتيل نزفها ومسرا لعاصيها العنيد الممانع، تلقنته من لثغة الحزن يافعا. القصيدة الثانية بعنوان جدلية الغياب، صوتان في صدر واحد. يقول لائمي: بصدرك مذبحة من ألم، سؤال بماذا ورد بلم، وجيش من الذكريات اعتدى على قلبك المكتوي بالندم، دعي تخبئ صوت الهوى وشوقك في خافقيك احتدم، مراياك تنطق عنك الأسى، فهل أنت عما تنبي أصم؟ ودمعاتك الحمر في بوحها تعد الجراحات من غير فم، ألم تترك الباب يبكي دما وأنت نزفت الخطى من كدم؟ ألم تطعن الأرض في ظهرها وخرت المنافي بديلا؟ ألم وأسماؤك الشم من سامها لتصبح بعد الأعالي تهم؟ خلعت الثياب التي خاطها ثراك فعراك ثوب النعم. ألا أيها الواهم الملتجي، بلادك من كل هم أهم، أمانك عكازه كاذب سيخذل رجليك عند الهرم. فأجبته: وحق الوفاء الذي صنته دهورا وقلبي يلوك السقم. تغربت عن موطني مكرها، ولم أختر البعد حتى أذم. نعم لي ذنوب بحجم السماء، ولكنني بالنوى متهم. صرفت وما في من علة، كأني لم أك يوما علم. فلم يبق لي في الورى موئل سوى حبر عيني وهذا القلم، ومنفى هداني إلى حيرة وأهديته من بلاد القيم. فلا تكثر اللوم يا صاحبي، فقد نفذ الأمر فينا وتم. إذا ما القضى سن لا آته، فلن يبلغ المرء
نون النعم. القصيدة الأخيرة بعنوان باب الهوى والهوى. بأي اتجاه يا ابنة العم أعبر، بلادي صدنايا ومنفاي تدمر. الله. بأي اتجاه يا ابنة العم أعبر، بلادي صدنايا ومنفاي تدمر. كذبت على نفسي بتخدير حيرتي لعشرة أوهام، وزال المخدر تبخر بأسي، صرت للياس عرضة وثلج رأسي، صار بالبرد يزخر. نعم ليس في جسمي من الحرب طعنة، ولكن عيش الجسم عيش مزور. قضيت احتراقاتي كأني جزيرة، حوالي ماء الأرض والقلب مجمر. يطاردني جيش من الهم كافر، كأني بعينيه الشمال المحرر. الله. أنا جد سوري ووجهي هويتي، يعرف إن أخفى جواز التعذر. كبرت كفلاح بأحضان حنطتي، لذلك شعري مثل وجهي أسمر. فيا وعد يا ابن الصبح ما لك مدبرا، ويا سعد يا ابن الربح ما لك تخسر. وهل كان ذنب الحر إلا قضية تهد لعينيها الجبال وتصهر؟ مضى العمر يا أم النواعير مظلما، فهل ثم في باقي الذي ظل مقمر؟ ويا وطنا بالكل مني اشتريته، أثمة ممن أعرضوا عنك أكفروا؟ على بابك الأغراب تزجي رياحها صقيعا، وينفى عن حماك المدثر. لك الآن، لك الآن خلف البحر قوم تقطعت بهم كل أسباب الربيع، فأكفروا. هم المطعم الدنيا رغيف اعتدالها، هم عندما أودى بها القحط أمطروا. يشق نداهم جامد الصخر رأفة، وما من مجيب يصرخ اليوم أبشروا. أنا واحد منهم ولست بخيرهم، قصيدي صداهم حبل صوتي مكبر. إذا هاج بي شوقي قصدت دفاتري، لذلك في باب الهوى لا أفكر. ولست على بالي وإن غبت خاطرا، إذا كنت بالي كيف بالله تخطر؟ تحجرت يا ابن الماء ما عدت لينا، فلا تسألني الجريا ما عدت أقدر. على كل ما أخفي وأبدي حواجز، على الصمت شرطي، على البوح مغفر. على الصدر أهرام من الهم كومت، وفي القلب ما في القلب ما لا يفسر. وفي النفس من حتى أمان كثيرة، وفي الرأس من شيب الذي بان أكثر. فيا طول ما أملت من دون موعد مع الحاملات الفجر، حتى ما أصبر. إذا بات قلب المرء في القهر غارقا، فما بين ليل الأمس واليوم أشهر. وها أنا منذ الأمس بالشام غارق، إلى أذني شعر الذي لا يقدر. حنانيك يا مولاي أصبحت يابسا، وما ثم إلا الحزن في الشعر مثمر. لقد كسروا سيفي فأشهرت أحرفي، إذا كسروا حرفي فماذا سأشير؟ لم ننتصر،
لم ننتصر لكنهم هزموا لما رأوا أصنامهم تهدم. كانت مفاجأة لهم أن في وسعنا بالنصر أن نحلم. شرف كبير وعبء ثقيل أن تمثل في هذا المحفل الهام شموخ الأهرامات وعراقة النيل وفجر التاريخ. فسلام الله عليكم من مصر. عليكم السلام ورحمة الله. مصر الحبيبة التي أقول لها في قصيدة مكتملة من بيت واحد يقول: أخشى على مصر من كسر، أخشى على مصر من كسر فتدهشني علامة النصر في سيناء والنيل. وفي بيت آخر أقول لك أيها الشاعر: أخرج زكاة الشعر، أخرج زكاة الشعر حبا للذين استضعفوا، أخذ المواقف حين يطلب سيفك لا موقف. وفي بيت مفرد آخر أقول: يا وحدتي يا وحدتي، ويكأني القدس في عرب حول الكثير لكن من يمد يده. ثم أقول للعدو تحت عنوان النصر للموتى: الموت يقبض في انتشاء روحنا، هل من مفر حينها إلا إليه؟ يختال طاووسا ويلبس حلة النصر الموشاة الجماجمة في يديه: بلغه أن كرامة الأحرار لا تفنى، وموت الموت ذا حق عليه. النصر للموتى، إذا رفع الرؤوس الموت يهزم لو نظرت لمقتتين. وتحت عنوان رشقات صاروخية: جدائل الشمس، جدائل الشمس تحيي ليلنا وضحا، كمارد أشعث من قمقم وصحا، على البغاة بهيم كالقبور، إذا تحشرجت روح كفر جذرها اقتدحا، بالمؤمنين رحيم لا احترار له، ما مسهم من لغوب انهما فمحا، كالعاديات إذا يرجمن مسترقا من السماء، إذا استمطرنه ضبحا، نعم المجير لغزي دنا ورمى، نعم المجير لغزي دنا ورمى، لمقدس الله إن طافوا به رمحا. من المواقف الطريفة مؤخراً أن جنوداً ذهبوا ليحرروا أسراهم فأصبحوا أسرى، ولذا نقول بعنوان خاطفين: أسرى أتوا لكي ينقذوا أسرى، أسرى أتوا كي ينقذوا أسرى، هبت عليهم غضبة المسرى، عاثوا عاثوا فإذ بالأرض تبلعهم كالموت لو يهوي بهم صقرا، المستحيل إذا أتى نفقا يشوي الرجال لحومه نصرا. تعريف: إن ضفت ماء للتراب يصير طين، إن ضفت ماء للتراب يصير طين، أما إذا ضفت الدماء صار الوطن. الله. الله.
تحت عنوان قصيدة المرآة. لأنني لم أعد مثلي لأشبهني، لأنني لم أعد مثلي لأشبهني، عشت اغترابي بمرآة الجمادات، فترة نيزكا بي ضل كوكبه يفنى رويدا رويدا في ضلالاتي، وتارة قاربا يلهو المحيط به لهو العيال على شط البحيرات، وتارة بيت شعر، وتارة بيت شعر نام صاحبه ويرقص البيت في ليل المجازات، وتارة كالعجين الطيب انتفشت خميرتي خير طبليات جداتي، وتارة ابتلى سوطا لطاغية أنا المعذب لا آهات جلداتي، وتارة نخلة مهما الرياح عتت كالملك تمضي لتعلو هام نخلاتي، وتارة سنبلات الجدب في وطن ألقى علي خطى ماضيه والآتي، وتارة فلة واستخسر عباقي عصرت عطرا على نحر الجميلات، يا ليتني ظلت نفسي الكنت أعرفها ولم أغرب فمن يدري مآلاتي. مع درة العقد لقصائدي قصيدة لا، رضيت بالهم، رضيت بالهم، كيف الهم لا يرضى، بل كان كالجدب يطوي تحتي الأرض، كم عشت همي طبيب لا يعالجني فالقلب مشفى وأيامي هم المرضى، طيرا طيرا بأنبوبة الدنيا حشرت فما أرى سوى النور عن بعد ولا مفضى، كالمسرحية آلامي تجسدني وماريونيت همومي تخرج العرض، لكنني الأرض ما الطوفان أغرقها إلا وعادت بلا أحزانها روضا. حلو. إن جاءني الغصب لا أرضاه عن سخط، لي قلب حر فلا يستحمل الفرض، شعري هواء فلا لا لن تحاصره، كالماء ينساب مهما تحسن القبض، واللا بحرفين تعلي الأرض تقعدها تزلزل العرش تحيي صخرنا نبضا، تجرجر الشمس من عليائها أمة فما تزور السماء من دون أن نرضى، كأن لا منذ لا إله قيض لها أن تحمل الحق في أجنابها حوضا، سبحان من صاغ لا في شكل مشنقة، سبحان من صاغ لا في شكل مشنقة تخلد الحر أجيالا إذا أفضى. من ذاق حرية الأرواح أدمنها، من ذاق حرية الأرواح أدمنها، لو حد في قصر تبر لم يذق غمضا، من لم يهب يوم ألقت كل مرضعة من أرضعته على لاءاته عضا، لو يكسر السيف لي نالي وأغنيتي بألف ألف نزال أعلن الرفض،
مثل النجوم كلامي حين تحسبها من شدة السحر في إبداعها فوضى. أجيد 9 لغات الحب، أجيد 9 لغات الحب أكملها 10 فأخترع الإلهام والقرض كيما أحلق في شعري كنورسة لا سقف في رقصها طولا ولا عرضا. قصيدة البكر لم تكشف على بشر فالنيل يجري على سيقانها غضا. تقطر البيت نحلاتي على ألم لكم شفاء به إن بحته بضا. كم من قصائد قيح في مخالبها فكم ترى مثل شعري لو تلي وضع. الله. مع تفعيلية أخيرة بعنوان الثقب الأسود، أنا متعب يا رب، أنا متعب يا رب والدنيا تطوحني كجرم تائه، لا أرض مدت جاذبية كفها تحنو عليه ولا شهابا حارقا يفنيه. التيه ليس سوى ضلال التيه، لو أن ثقبا أسودا في الكون يبلعني، لو أن ثقبا أسودا في الكون يبلعني لعلي أهتدي لجزيرة منسية في جيب هذا الكون. من بدء الخليقة لم يلوث نبعها حبر البشر بشواطئ عذراء تنسي غدرة الوطن السفيه. التي ما أقسى ضلال التي، أو غرفة عريانة الجدران مثل الروح لا يتلصص البصاص من جلدي عليها، أو تطاردني تماسيح الأناس الناهشين. لا أرتدي زيفا ولا عطرا فرنسيا يواري سوءتي عفني. أعود إذا ضللت لها كعودة يوسفي لأبيه. التي ينهشني ضلال التي، أو رملة دخلت محارة جوف بحر كافر الظلمات فابتلعته تحمي نفسها بحصاره بالعاجي. أبيضها المفضد لست تدري يحتويه بحضنه كالأم أم في قبره يخفيه. أتي كم أخفى لآل التي، أو قمحة حيرة، أو قمحة حيرة تخبي نفسها في خصر سنبلة من الزراع يقطفها لتطعم كفه العطش كصحراء مشققة عواء بنيه. التيه ما أشقى جياع التيه، أو علني أهوي بقلب يحتوي أرقي، أو علني أهوي بقلب يحتوي أرقي يقطب منخلي المثقوب في رئتي طبيبا ماهرا يحنو علي إذا عطشت لروحه فيهدهد الطفل الذي قلبي ومن ماء الصبا يسقيه. أتي ما أظمى صحارتي، أو في انضغاط الثقب، أو في انضغاط الثقب تفنى ليلتي في اللازمان. الليل غول أسود يأتيك من كل الجهات إذا فررت مهرولا من نابه تدنيه. التيه ما أدمى ليالي التيه، يا غربتي خلف المجرات البعيدة أيها الأم السكن الغربة المنفى أحن من اغترابات الوطن. الناس تنهش لحم بعضهم هنا ويهللون فالجرذ إنسان عن البشر النسور الآكلين الجيفة الملقاة في نهر الطريق غلا بهابيل الشقيق. فالجرذ يأنف شربة الدم من أخيه. التيه ما أقسى اغتراب التيه،
رباه، إني متعب، جسدي على سجادة المحراب، لكن روحي الملعونة القبلات لا خجل تولي وجهها عن ثم وجه الله. شيطانية التوجيه، أنا يا إلهي ضعفي الإنسان يفضح، كم تجلى الرب فيه، ضعف يتوق لخالقي يهديه، رباه ليس سواك لي في التيه، ليس سواك لي في التيه. دعيني وأحزاني وليلي متاعي، دعيني وأحزاني وليل متاعبي، أنا الآن مذبوحا بسيف أقاربي. دعيني بلا ورد أرتب أدمعي وأسكب ما أبقى الزمان بقاربي. أنا الآن عار من بقايا إرابتي، أقارع صمتي في ضجيج نوائبي. دعيني فما عندي من الوقت فسحة أفر بها من موجعات مصائبي. ممزقة آمال قلبي ورثة جميع الأماني في جهات مآربي. أنا الآن نصف ضاع كل خيالي، ولي آخر قد أتعبته تجاربي. أنا الآن في صحراء جرحي حمامة تخاف إذا حطت نيوب الثعالب. أفتش عن ذاتي بغير بصيرة، وتعمل أماني في زحام مطالبي. لقد أنهكت ساعات عمري نواضلي، وخلت دمائي للزمان عقاربي. أنا المنتقى من بين ألف فريسة، أتاحت لنا بالقهر لحم ترائبي. عصا كسرتها الريح صرت وباعني لليل عذاباتي قريبي وصاحبي. دعيني فما عندي أغاني تعيدني لماض تولى مع رجاء محاربي. وسلمت راياتي وكفي عازفا عن الحب في حرب وقلب مشاغبي. الطفل الفلسطيني اللي ما بيعرفوش هو صار رجل في الجيل السابعة أو في السادسة، وبالذات إخوتنا أو صغارنا في غزة، مرة صانع محتوى بأحد الأطفال وهو يفتش في الركام عن بقايا طعام ليطعم إخوته الجياع، فسأله ماذا تفعل يا ولد؟ فأجابه بأبحث عن طعام يا عم. كلمة يا عم استوقفتني كثيرا. فهذا الطفل يلقي بعباءة الأمان والقربة على هذا الرجل رغم كونه طفلا. فثارت في شجون وقلت هذه القصيدة: يا عم إني متعب بحطامي، والبرد يأكل أضلعي وعظامي. في خيمة أمي تطمئن إخوتي، وأمامها قدر بغير طعامي. فلربما عمر يمر بحينا يتفقد الأطفال بعد فطامي. يا عم إني ضائع بمدينتي، مسحت ملامحها خطى الظلام، وتهاوت الأبراج فوق رؤوسنا، دفنت كثيرا من عرى الأعمام. أصبحت منبوذا يحاصرني الأسى، ومحاصراً في ماطر الآلام. لا عين تبصرني وتبصر أدمعي، لا عين تبصرني وتبصر أدمعي، فلمن سأشكو غصتي وضرامي؟ أنا لم أزل في عش الطفولة حائراً، قد ضيعوا مستقبلي وحمامي، والأفق ينزف من كثير مواجعي، فتراه أحمر من نزيف سنامي. حتى المساجد لا تغيث قبابها، أضحت بلا شيخ ودون إمام.
خلفي تركت الموجعات هجرتها، فوجدتها يوم الرحيل أمامي. أنا لم أعد أرجو الحياة وزهرها، فلقد عميت ولا ضيا قدامي. أحصي الذي قطف الردى متوعدا فوق الدروب وتحت بؤس ركامي، بما قد أجيب وليس عندي من ثمن. ونسيت يوم قضى الرفاق كلامي، يا عم تذبحني خناجر صمتهم، يا عم تذبحني خناجر صمتهم، وتروك آخر أدمعي أوهامي. راح المخيم وامحت قسماته، لم تبق إلا جمرة الأرقام. يا عم إنا صائمون ولا نرى فيها مفرا من كثير صيامي، وسحورنا دمع وربك شاهد، وفطورنا إما وجدنا دامي. كنا فرادا نرتقي لسمائنا ونوزع الحلوى بغير ملامي، والآن نقضي بالمئات وصوتنا لا يستفز ضمائر الحكام. يا عم ضاقت والمعابر جمة، يا عم ضاقت والمعابر جمة، وعروبتي ثوب بلا أكمام. صرنا عراة تستباح جراحنا، ونساق أيتاما إلى أيتام. وعلى مشارف وقتنا ازدحم الردى بمناجل يصطادنا وسهام. ماذا تبقى كي نعيش لأجله؟ الجوع يأكل في العراء حزامي. ماذا أشد على الذي مني خوى؟ لم أبق شيئا من خيوط خيامي، والماء يجري باردا من تحتها، صبه قد صبه دمعا حزين غمامي. والأرض بعض جهنم بنهارها، والليل يسكب حرقة الأسقام. يا عم صار القبر أرحم ضمة، وأحن من دنيا بلا أحلام. هذه قصيدة قصيرة لصديقي عكاز. يحنو علي كإخوتي ورفاقي، ويشد من عزمي وقوة ساقي. أنا لا أهش به على غنم، وما عندي مآرب في عظيم سباقي. ما مل من حملي وحملي مواجعي، حيث اتجهت تقوده أحداقي. وإذا اتكأت أراحني بثباته، متفانيا في ساحة وزقاقي. وكأنه إما عرجت مكابرا بسماء همي مركبي وبراقي، وتكاد تسمعه يئن كأضلعي ويلامس الأحزان في أعماقي. نخطو على مهل إذا سرنا معا، وكعاشقين بضمة وعناقي. هذا صديقي لا يقل وفاؤه، حتى وإن آذنته بفراقي. عكاز. والأخيرة، عرفت الناس، عرفت الناس في فرج وضيقي، ولم أعرف عدوي من صديقي. مشيت وما مللت ولم تعتني ثقيلات المآسي في الطريق. وخانتني الخطى ككثير صحبي، وكان العفو في سيري رفيقي. وكم خذلت جراحي أمنياتي تنادي يا مواجعه أفيقي. فقمت بماء صبري مستعينا لأطفئ ما تمرد من حريقي. تناوشني الخطوب بكل واد، كأن الحزن حظي أو شقيقي. أصد بدرع آمالي أساها رشيقا لا يقر إلى رشيقي. أفر إلى الحياة بلا انكسار، وأجمع من أزاهرها رحيقي. وأملأ من تجاربها دواتي. نبيذا صب من دن عتيقي. شربت خلاصة الأيام كأسا، وأدركت الحقيقة والحقيقي. تجاوزت الجراح إذا أتتني،
سخرت من الطفيف مع العميق أخالف إن مشيت ميول نفسي بها أنهى عن الخطر المحيق يحاورني الزمان بقاسيات وما عندي سوى رد رقيق أرتق ما تمزق من أمان وأجمع ما تناثر من دقيقي لأني جئت أعرف كيف أحيا سأخرج للمحيط من المضيق وأكتب ما اشتهيت حروف شعري أضيء بها مساري كالبريق. بروحي شهيد أطهر الأرض تأويه يحارب باسم الله أعداءنا فيه بروحي شهيد أطهر الأرض تأويه يحارب باسم الله أعداءنا فيه بروحي فدائي على قبره مشى يقينا بأن القبر في السر يرثيه بروحي أطفال قد اشتد عودهم فهم كالجبال الشم من غير تشبيه يقوم مقام الأغلبية بأسهم فلا القهر يثنيه ولا النار تكويه بروحي وماذا تفعل الروح بالفداء تعبنا وهذا الموت لا شيء يكفيه إلى أين؟ إلى أين والقطاع شعب محاصر يحارب بالحرمان بالجوع يكويه بقطرة ماء لا يخلى سبيلها فتروي الظما والقلب من سوف يرويه شتاء فصيف والليالي بقهرها شتاء فصيف والليالي بثقلها تحاربهم بالبرد والحر والتيه تلونهم بالبؤس لكن صمودهم يلونها بالفجر فرضا نصليه ومهما تردى الحال يا ملح دمعنا فصاحب حق مطلق الحق يحميه بروحي ضجيج الأمهات دعاؤهم ينادين أين الطفل؟ ينادين مات الطفل يا من يغطيه وعاشقة لم يعرف الوصل دربها تشيع طيفاً غاب ليست تسميه هنا ينبت الأبطال في كل ساحة على صيحة الثوار طفل نربيه فصرخة مكلوم إذا اشتد ثأرها ستفزع جيش الظالمين وتفنيه لك الوعد بالتحرير يا غزة الفدا وفينا دم الأحرار دين نوفيه وإلى الطريق التي فقدت من كان يمشي عليها فمنهم من رحل وغرق ومنهم من وصل ومنهم من ما زال على عتباتها لكنه بين جناحيها غريب عنها أقول في حضرة الشوق إذ يغتالني الأرق سألتها ما الذي يبكيك يا طرق في حضرة الشوق إذ يغتالني الأرق سألتها ما الذي يبكيك يا طرق قالت وكف المدى حضن لأدمعها أبكي على من مضى أبكي الذين بقوا أبكي وفي شذا يغوي بذاكرتي فارموا عطور الذين اختارهم غرقوا للراحلون نسوا خطواتهم بدمي ولا سلت رئة يجتاحها العبق متى تكفين عن شكواك يا سبلا كانت تمدد حتى يتعب الأفق كانت تطرزها
آثار نزهتنا مشياً إلى حارة بالهمس تحترق. كانت وكنا وكان البوم ثالثنا ما ضمنا ريشه إلا ونفترق. يا دربنا يا دربنا كانت الأحجار ترشدنا تحكي لنا من هنا أعداؤكم مرقوا نجري نطارد طاحون الهواء سدى خيولنا خشب أسيافنا ورق واليوم إذ صمتت صارت متاهتنا ننوي الخلاص ولا يبقى بنا رمق. يا درب يا درب ما كل من قد طار منهزم يا درب ما كل من قد طار منهزم تدرين بعض الذين سابقوا سبقوا تدرين قد طلبوا أدنى حقوقهم من البلاد التي للعدل تعتنق. ما غادر الحالمون الدار عن عبث لكنهم رسل من ليلنا انبثقوا والسارعوا يطلبون الشمس في يدهم كأس الخلاص وفي تيجانهم شفقوا. الفائز الواصل الناجي بجلدته من واقع مظلم أحرى به الألق والصامد الثابت المزروع سنبلة عال بهمته يقوى وينطلق يلم أصحابه من حول مقبرة يعيرهم صوته والصوت مختنق. يقول يا عصبة الأشراف لا تهنوا ولتحرسوا العمر إن العمر ينسرق فينفضون غبار اليأس عن غدهم ويرعدون إذا أبصارهم برقوا. إني على شرفة الأحلام أخبرهم في ظل يابس في ظل نافذتي لم ييبس الحبق. ولأن من أشد ما يثير لوعتي الأطفال أقول طفلة في عينها وهج الأصالة أشربت من دمعها حد الثمالة. طفلة في عينها وهج الأصالة أشربت من دمعها حد الثمالة. أول الآيات في تكوينها ما روته الأم عن شرع النبالة. أكبر الأبطال في تاريخها كبرياء تعبر الدنيا خلاله. أجمل الرقصات كانت قفزة أبعدتها عن دروب الاستحالة. شكلتها فكرة مجنونة تمنح الضوء الذي مات اشتعاله. طفلة تلهو بأثواب الدمى غيرت هندامها في كل حالة. ذا قميص للمآسي ياقة لابتلاع القهر نعل للحثالة. ثوب درويش فقير جبة حار فيها كل أصحاب الجلالة. معطف رث وشال شائك لم تطق في ذروة البرد احتماله. طفلة سر وما من تائه لم يجد في دفء كفيها مآله. هل سيغريها نعيم زائف؟ هل سيغريها نعيم زائف لانتزاع ضميرها والاستقالة؟ هل سيضنيها خيال شارد جاء في عتم الدجى يلقي ظلاله؟ هل لها في الشعر زرع وارف كلما جن الهوى يؤتي غلاله؟ طال فيها الحزن طال فيها الحزن لكن دمعها طال فيها الحزن لكن عينها لم تقل للدمع عذرا للإطالة. رتبت أعوامها حتى ترى كل شهر تائه يلقى هلاله. طفلة لكن غدت قديسة لم تغيرها فنون الاستمالة. لم يزعزع لحظة إيمانها أن ما ترجوه آت لا محالة. وأختم بالحديث عن نفسي ولا بد من كلمة فأقول كليل لا يقصره الأنام يشاغبني النعاس ولا أنام. عيون المتعبين معي نجوم
يكحلها شرود وابتسام. رفعت الطرف أبحث عن طريقي، فهمت وكل من في العشق هام. رفعت الطرف أبحث عن طريقي، فهمت وكل من في العشق هام. لممت الشمس في كفي فغابت لغيري، ليس يتسع المقام. أنا الشعر الذي يأتي سريعا ويبقى كلما رحل الكلام. عظامي تحفظ الألحان غيبا، وقافيتي تلين لها العظام. أبي من أول الآتين فجرا إذا غنى تراقصه الشآم. أبي من أول الآتين فجرا إذا غنى تراقصه الشآم. وجدي كان مختار اليتامى يعشش بين كفيه اليمام. ونسوة حينا من أمهات نما في رحمها نسل كرام. تغذي في مطابخها نسورا ويفرغ قدرها بطل همام. معززة بنظرتها الزوايا ودمع عيونها كأس حرام. كليل لا تقصره الحكايا أطول وفي جراحات التئام. وأحلامي على الشباك عاشت، وفوق حنينها نصبت خيام. يؤجلني زمان مستدير، يحققني طموح مستدام. رفعت هويتي السبع المثاني، أنا كالبدء ليس لي اختتام. أنا كالورد كم يبدو رقيقا وفي أشواكه سم زؤام. السلام عليكم.